واخيرا الفلالس ديال درهم حطيتهم مع البطاء والفلوس البلدي. واجيو تشوفوا معايا السمان شنو صوبت ليه، درت ليهم الضو في البراكه ديالهم. المهم العشرين وقعت لينا كارثة ملي حطيت الفلالس الصغار مع الكبار، راه طرات ليا اكبر شمس العشية. المهم العشرين كيف ما كتشوفوا معايا هنايا جينا حلينا عليهم البراكه، ها هي راه مزيانه صوبناها البارح. الصراحة راه تهنيت من هذاك الكرتون اللي كنت كندير. صافي 20 هنا حلينا عليهم، هما خرجوا هنايا، حيدنا السمان هذاك الماء والوكالة ديالهم راه توسخ ليهم داك الماء ديالهم كامل، وحيدت الاخرين تا هما السمان والبطه داكشي ديالهم. صافي 20 هنايا غير درت لقيت البطة طايح على العود وباركه كتغوت تما. الصراحة راه ولاو هاد الايام مشاكسين بزاف. هاي غسلنا ال gamelle الاولى، ها هو السيكاليم اللي كنعطيهم، السيكاليم ديال ال démarrage. الناس اللي كيسولوني راه هو هذا اللي كنعطيهم. المهم العشرين هنا كيف ما كتشوفوا معايا كنحط لهم الماكلة ديالهم، كنزيد عليها غير شوية ديال الماء باش نحط الفلوس البلدي العزوه والباتول. صافي العشرين هنايا حطيت لهم الماكلة ديالهم. شوفوا لي القباحه، شوفوا لي الطراطير، انا الصراحة وليت كنخاف منهم ولاو كينقبوني. هنا خرجنا ولاد علي كاملين، قولوا لي في les commentaires واش ولاد علي كبروا تبارك الله ولا مازال صغاورين. صافي العشرين بزاف منكم كيقولوا لي حنا فلالس درهم ما كيصدقوش ليا، ها هما فلالس ديال درهم وصدقوا لينا الحمد لله. بزاف ديال الناس ما كيصدقوش ليهم، واللي صدقوا لهم فلالس ديال درهم يكتبوها لنا في les commentaires. صافي هنايا العشرين كيف ما كتشوفوا معايا حطيت الماكلة للسمان، حيت السمان ما كنحطوش معاهم كيبقاو ينقبوه، راه غادي يوليو غير قاتلينهم والله ما كنخليهم بوحدهم. صافي العشرين كيف ما كتشوفوا معايا هنا يقولوا لي البويتيل واش كبرات، راه ولات كبيرة، ما عرفنا واش نسميوها دابا الباتول ولا نسميوها بشعيب ولا اش غنسميوها. شوفوا كيفاش كتبقى تنقب ولاد علي، راه داكشي علاش قلت لكم راه حطيتهم معاهم، ولكن راه نقبوهم الصراحة وانا نرجعهم لبلاصتهم. صافي هنايا شوفوا لي السمانه العشرين، ها هو راه بصحة جيدة، ولكن راه ما كاين لا بيض لا والو. اش بان لكم نتوما نبدلوهم ولا نخلي غير هادو؟ الا بغيتو نبدلوهم كتبوها لي في les commentaires. صافي هنايا البويتيل هاي كتشرب هي ولاد علي. هنايا العشرين دبرت في هاد اللايزر هذا فيه الضو ابيض، خشيتو السمان هنايا باش بالليل يبقى شاعل عليه الضو. اش بان لكم واش فكرة مزيانه نخلي لهم هذاك الضو باش يبقى شاعل لهم الليل كامل؟ صافي هنايا ولاد علي هنا راه في الاول حطيتهم معاهم مع الباتول والعزوه، الساعة ملي بقاو كينقبوهم حيدتهم، طلعوا لي الدم قسما بالله خفتي ولاو غير قاتلينهم. شوفوا لي كيفاش غيبقى عندهم الضو في الليل، حيت عارفين السمان نتوما خاص ضروري يبقى عنده الضو. هنايا ولد علي راه هما باركين ياكلوا، وهاي المديرة مولا الدار اريكا هاي بصحة جيدة. صافي هزينا ولاد علي حطيناهم في الكرتونه، رجعتهم لبلاصتهم. درت نشوف بحال ما هكا لقيت البويتيل خارجه ليا المراح باركه كتفرج ليا في الدار، قلت لها رجعي. صافي هنايا مشيت جبت العود العشرين كيف ما كتشوفوا، حسن ليا من داك الكرتون، كنلقى اتساع كيفاش نقي لهم كيفاش نحط لهم الماء ديالهم كلشي ناضي، ماشي بحال داك الكرتون كنت غير كنبغي نحلو شي لعيبة كيتقطع وكيبداو هما يخرجوا كيبداو ياكلوا من الكرتون هكا مزيان. صافي حطيت الولاد عليه الماكلة ديالهم. هنايا غنجمعوا، شوفوا 5 دقائق اللي خرجتهم قسما بالله ما كاينش 5 دقائق. شوفوا لي الروينه اللي داروا ليا، جمعنا الدنيا ناضيه. تهلاو نتلاقاو في فيديو جديد.